التحدي اليوم وين؟ يم ابو مطعم. انا راح اقعد هنا. وحيدر نزل اخذ الشتلات وراح لابو المطعم. السلام عليكم، احنا عندنا حمله تشجير ووصلنا يمك، عندنا ذني شجرتين نعطيك اياهن مجانا، بس نريدك تعطينا وجبة مجانيه. اذا قبل تحدينا نسوي له اعلان. موافق؟ ما دام تحطون على الزراعة وعلى التشجير. اشر لي حيدر قبل التحدي، قبل التحدي. قبل. قبل كل شيء من نبدي اعلان لازم نبدي من المكان اللي بيه خضره. مطعم سماك، مطعم انفتح جديد. اول مطعم بالحله مختص بالمشاوي، المشاوي بانواعها، الضلوع، اوفيا الضلوع، كباب باذنجان، هذه قمر الزمان، شمس الزمان وين؟ كتبوها بالتعليقات. هذا الشيش طاووق، هذا مسحن دجاج واللحم عراقي، واكيد ما ننسى المعلاق، والتقديم يكون بهاي الصينية والخبزه اللي جوا الكباب، طرشي حلاوي اصلي، شنو هذا يخبل. وبدا تحضير الصينية ونزلت لنا بكافة انواع المشاوي ومع دبس الرمان اكيد. نزلنا الصينية وقبل لا ناكل الاستاذ هنا قال الا اعطيكم رايي بالاكل. صراحة كطعم ونظافه وترتيب بشكل جيد جدا. حبيبي الف ويانا ولو تاخر. راحت الضلوبه، بقى بس هذا اخر ضلع. الخبزة ام السمسم والعرايس والمقبلات نزلت لنا، ومثل ما تشوفون هذا شكلها وطعمها الرائع. والتحدي ما صار صينيه، صار صينيتين، نزلوا لنا الثانية ايضا. المطعم بصاله داخلية وصاله خارجية، والخبز من التنور. مطعم سماق، مطعم للعائلة العراقية بالحله، حي طيارة، مقابل مخابز بيروت، قرب تقاطع شارع 40. وحملتنا حمله تشجير وتوزيع الشتلات مستمر ايضا بتحدياتها وفعالياتها. واني حسين الجبري.